هي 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 القادسية، هي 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 القادسية، هي هي يابا يابا ايضا فليتفضل عضو مجلس الاداره عبد العزيز البسام وامين الصندوق الدكتور حسين القبندي لمشاركه الفريق في التتويج في منصه التتويج مع الدكتور عبد الهادي الشبيب. زيد الكافي الآن يتسلم درع الدوري الممتاز لفريق القادسية. الكابتن زيد مبروك لطائرة القادسية التتويج باللقب. يسلم الدرع الدكتور عبد الهادي الشبيب رئيس اتحاد الطائرة.